اللي بيتكلمي ده لو قلت له اخويا عايز يكلم اختك علشان عايز يتقدم لها بس عايز يتعرف عليها في الاول، بس اقسم بالله اول رد هيقوله لك اللي عايز اختي يدخل لها من الباب، انا اختي محترمه، بس مجرد ما ياخد خطوه الجواز هيدور على حد غيرك، انت اصلا خلاص شبع منك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لو بنت تركزي معايا شويه في الكلام ده، ممكن الموضوع اللي هتكلم فيه ما يعجبش حد، بس ده مش كلامي، ده كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. الاختلاط يا بنات، الاختلاط والله اثم كبير، واوعى تفكري اللي بيتكلمي ده هيجي يتجوزك في الاخر، لا والله ده في الاحلام قليل جدا اللي بقى بيعمل كده. بس فكري مع نفسك كده، لما واحد يكون قدامه حاجه متكيسه ونظيفه وحاجه ملموم عليها الدبان، هيختار ايه؟ اكيد طبعا هياخد الحاجه النظيفه، هياخد البنت اللي صاينه نفسها وصاينه اهلها. وممكن انت تكوني ده اول حد تكلميه وقد ايه بتحبيه، بس لا والله الذي يهتز له عرش الرحمن مش هيفكر فيكي فيما بعد. الشباب دلوقتي عايزين واحده محترمه صاينه نفسها، وعايزين امهات لعيالهم، مش عايزين واحده كانت بتكلم ده وده ولابسه ضيق ومبينه شعرها. فليه ما يكونش معززين نفسنا؟ ليه ما نكونش غاليين؟ ليه سايبين نفسنا لده ولده؟ ليه مش بتفكري الراجل ده تعب معاك قد ايه؟ والله اللي انت بتكلميه ده وبيقول لك بيبي وبتاع ده كلام قدامك بس، وبعد ما بيخلص معاكي بيقول فيك العبر وبيقول لصاحبه دي بنت كذا وكذا. يبقى ده جزات ابوكي انه علمك وكبرك وبيتعب علشانك؟ ده جزات الراجل الشقيان علشانك؟ ده جزاته في الاخر يتشتم؟ ليه بجد؟ ليه بجد مش بتفكري في ابوكي؟ ليه بدل ما ترفعي له راسه توطيها بايدك؟ ذنبه ايه؟ كل ذنبه ان جابك؟ بنت بتقول اقسم بالله ان ده انا سامعاه بودني، كنت ماشيه في الجامعه وماشي قدامي 3 شباب، وان واحد فيهم قال لهم دي فلانه الفلانيه دي بنت كذا وكذا. سيبك منها يا اسطى، ده انا مش عارف هعمل ايه. بقت ماشيه والله مصدومه، هي بعد ما تمشي معاه وتكلمه بيشتمها ويتكلم عليها مع اصحابه، والله بيشتم شتيمه لا يستوعبها عقل. بس لما روحت البيت وفكرت في الموضوع، هي بعد ده كله يشتمها لقيت ان ده عادي. عارفه ليه؟ علشان هي اللي رخصت نفسها ورخصت اهلها وسمحت لواحد ما يسواش يتكلم عليها كده. ليه ما نكونش غاليين؟ ليه ما نغليش نفسنا؟ احنا جواهر، اللي عايزنا يجينا لحد البيت. بالله عليكي خافي على نفسك وخافي على اهلك، ما تخليش اخوكي ولا ابوكي حد يقول لهم روح شوف اختك، واللي انت ماشيه معاه ده مش احلى من اخوكي. لو اللي انت ماشيه معاه ده بس عرف ان اخته بتكلم حد، اقسم بالله مش قادر اقول لك على اللي هيعمله، فهو مش احلى من اخوكي. ما ترخصيش نفسك بالله عليكي، وما تسمحيش لحد يتعدى حدوده معاكي. الرسول صلى الله عليه وسلم عززنا، فعززي نفسك يا بنت الحلال. الواحد بيحزن من المناظر اللي بيشوفها. انت رايحه الجامعه تتعلمي، مش رايحه تكلمي ده ولا ده. حتى لو هتكلمي اجباري علشان بحث او اي حاجه يبقى في حدود. والله انت لو تعرفي هم بيشوفوك ازاي لا تحزني على نفسك قوي. بجد في موقف حصل قدامي، ولد كان قاعد جنب بنت وبيتكلموا، والبنت جالها فون وهي بتتكلم ومش مركزه. اقسم بالله اللي هيحاسبني عليه ان الولد كان بيبص لها نظرات قاتله. انا حزنت على البنت، والله حزنت. ليه ترخصي نفسك؟ لو شفت نظراته بشعه، والله بشعه بمعنى الكلمه. يا بنت حرام عليكي ابوكي، حرام عليك الراجل اللي قاعد في البيت ده، حرام عليكي شقاه وتعبه علشان يوفر لك الراحه ويجيب لك اللي انت عايزاه ويخليكي غاليه، ومحدش يبص لك نظره استقلال وانت بايدك ترخصي نفسك وترخصي ابوكي. الواحد من دول لما بيكلمك بيقول العيب على اللي رباها، يعني ابوها بعد ده كله يشتم من واحد ما يسواش. ليه بجد؟ ليه تحط نفسك في الموقف ده؟ عارف ان كلنا بشر وبنغلط. ليه ما تحاوليش تقربي من ربنا؟ ليه ما تاخديش عهد على نفسك ان من النهارده مش هكلم ولاد، هم مش احلى من اخويا ولا ابويا؟ فلان اللي بيتكلمي ده لو قلت له اخويا عايز يكلم اختك علشان عايز يتقدم لها بس عايز يتعرف عليها في الاول، بس اقسم بالله اول رد هيقوله لك اللي عايز اختي يدخل لها من الباب، انا اختي محترمه. رد قاتل مش كده؟ هو بس واخدك فتره مجرد تسليه، بس مجرد ما ياخد خطوه الجواز هيدور على حد غيرك. اصلا انت خلاص شبع منك. دلوقتي الشباب واعي وعارف هو بيعمل ايه، وانت فكري كده. طب هتقولي بحبه ومش عارفه اعمل ايه. انا هقول لك هتعملي ايه. سيبيه، ايوه زي ما سمعت كده، سيبيه. اصل من ترك الحرام خوفا من الله اتاه الحلال هروله. فيا بنت الحلال نصيحه من اخ لاخته، ما ترخصيش نفسك. وخلاص غلطنا وخلاص، بس انا هصلح غلطي من النهارده. انا مش هكلم فلان وهتجه لربنا وصلي. والله لم ارى في حياتي طريق زي طريق لربنا. وحاولي بدل ما بتضيعي وقتك بتكلمي ده وده، ضيعي وقتك في حاجه
هتفيدك فيما بعد. انا مش بقول كده علشان حد يقول لي نفسك ومش نفسك، بس انا بوعي. وطبعا كلنا اسوأ مما نبدو، ولكن ستر الله، فاللهم ادم علينا سترك. بالنسبه للشباب ما تقولش اصل هي اللي بتبص وهي اللي بتكلمني وهي كل واحد هيتحاسب، انت هتتحاسب وهي هتتحاسب. فاحنا نعمل اللي علينا ونغض بصرنا ونحاول نكون ملتزمين. وفي النهايه عايز اقول كلمه للشباب. ايام الصحابه كان في واحد بدأ يتقرب من واحده، كان تقريبا على ما اتذكر جايه له مكان الشغل عايزه حاجات وكده، فبدأ يتقرب ولمسه وبتاع. وفي نفس الوقت في البيت كان في حد عايز يقرب من مراته، ولما عرف فقال دقه بدقه لو زدته لزاد السقه. افتكروا دي كويس، وكل ساق سيسقى بما سقى ولا يظلم ربك احدا.